السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير اعزاز وقزاز قلبي. طبعا هذا المقطع المغزي من عنده قاعد احكي لكم المشاكل اللي عندي وعند الاغلب الناس، تمام، اللي تعاني من مشكلة توقف زر الحركة او زر ال joystick، اكو بعض الناس سموه، تمام. هذا الخصم عشوائي، الولد لعب ضده، انه قاعد اشوف زر الحركة قاعد يتوقف عندي بالالتفاف، يصعد للسماء، ارد بيكت ارد اوخر، هم يلتف ويصعد فوق، وضيع aim. مو سبب حساسية اللمس، لا، ولا حساسية الجيروسكوب، السبب بزر ال joystick قاعد يتوقف اللمس، تمام. واني هنا قاعد العب كل ساعة اضبط بزر ال joystick، مرة كبر مرة صغر، تارد اشوف العلة وين، شنو السبب، تمام. اني هذا المقطع من راح ينزل مو حال مشكلة ال joystick، لا، ما حل مشكلة زر الحركة. هذا المقطع انه قاعد احكي لكم المشاكل اللي عندنا. شوف هسه شلون هي صار عندي، قاعد احكي لكم مشكلة زر الحركة ليش قاعد يفتر وقاعد يقف، تمام. انا بس حلو 100% راح انزل لكم مقطع خاص بذاك واحد، تمام. هذا فقط قاعد احكي لكم المشاكل، وانتم شوفوا هنا ضياع ال aim، مو ضياع ال aim من حساسية، لا، زر الحركة هذا، هاي المشاكل، تأخير، ضياع aim، head ماكو من وراء زر الحركة، ينطيك عكس الحركة تنطيها ويرمي عكس الحركة، وتناثر طلق من وراء ال joystick، مو من اللمس، العفو، مو من الجيروسكوب الحساسي مالته، ولا من اللمس، بزر الحركة. هاي المشاكل كلها من عنده، واني من احلكم المشكلة ان شاء الله 100% انزلكم، قلت لكم مقطع بوحد، واني تقريبا حليت 90%، بس اريد اتأكد صار 100% ان شاء الله انا منزله. ابلش وياكم صدق ونكبر القناة وياكم صدق، وما نزل شرح الا اني متأكد منه، وان شاء الله ما يرضي الا يرضي الله يرضيكم، تمام. واللي عنده مشكلة فد شغلة، مثلا اللعبة تصفي، مثلا اللعبة ليش ما تدخل او فد شي، احاول اجيب له حل مشكلة او سبب دمج الوهمي، تمام اخوان، حتى همينه اشوف له حل مشكلة. لا، اني تقريبا الدمج الوهمي عندي تقريبا حليته، ونقول 80%، تمام. وان شاء الله هم راح ادور حتى حله 100% ان شاء الله، ولو ماكو شي 100%، بس يلا ما يخالف. المستودع لا حد يعتمد عليه، المستودع هو يقلج، هو بيه مشاكل. المستودع الخانة مرة تكون الأولى full، مرة الثانية تصير ضعيف، اسمه بيها تعليق، مرة تصير full، فلا حد يعتمد على المستودع. الحكي بالكلاسيك هنا الحكي، تمام. هذا الولد نفسه فاز علي وانا رجعت فزت عليه، من حليت تقريبا مشكلة ال joystick او زر الحركة 70%، ومو 100%، لا، 70%، تمام. وانسحب، تمام اخوان، انسحب، ما اعرف، قام ما يقدر يقيش وياي شوية، تقريبا حليت، فاز علي لان كان عندي زر حركة بمشاكل، وهين تقريبا شوي حليته، وان شاء الله بس حلو 100% انا منزل لكم اياه. انا تقريبا حليته، لعبت بيه البارحة واليوم لعبت بيه، اللي هي اليوم 2024 شهر الخامس يوم 23، اللي هو هذا يوم الخميس، تمام اخوان. وبهاي اللقطات هنا هو انسحب، واترككم المقطع متابعة و like ومشاركة، وتحياتي لكم.